طالب الجيل هواي لانه عافية بسيط. اسمالك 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 ما بيد لسان، يقول ابو شمل اسمالك ما بيد لسان. الله الله. لبيت الغربة، لبيت التعب، بالشام بسرعة انكرت معروفي، بسرعة انكرت مصروفي. يا من شال النار، يا من سوى انك جفوفي، اوكل بيك اوكل بيك بس ما فاد، ما تتعدى المخرب. ايوه علي. وصار بس شفشف بعد عنك. صار النظر عرفتك تجي. حتى يكيفن، حتى يكيفن، حتى يغنن. عرفتك تجي ما عرفتك تجي ما اي من الصرف ومن الحكي، من يتذب ابد وياي ما تطعن بالظهر. تطعن بالظهر. وهي احلى تحية من كاكا ديار لعيون احلى كرزان الكردي، احلى تحية من كاكا ديار لاحلى كرزان الكردي والغالي حما مطار وضيوفهم منورين. تحية من كاكا ديار لاحلى كرزان والغالي حما مطار. اهلا وسهلا لكم واصيل الكره على الدرب. ليش؟ ابو حمزة، ايام حمزة وصلت شيلي سيدي الدموع جميل. اوه اسمالك اسمالك يا التدوي، اسمالك ما وفيت وياي، لبيت السهر، لبيت التعب، لبيت الصرف بالشام، بسرعة انكرت مصروفي. يا من يا من شانك ايش قد شفتك خطباشي، يا من شان انك تشوفي، اكبر بيك بس ما فات. كيف علي؟ ما وما عمودي. تتعدى. يلا بس شفشف لا تتهور قيصر. صار من نظم قوي، عرفتك تدوي ما عرفتك تدوي ما تضي، من السحر ايوه علي. من الظلمة ومن الكذب. لسه ولاهي. عبد الله بالخير ومن جرحي السيدية أنا انذلت، ومن جرحي السيدية ومن جرحي الحجية، دروح دروح دروح. هاي تحية، هاي احلى تحية واحلى اول 100 دولار للكمال كلك ذوق، ثاني 100 دولار رحيل الكمال كلك ذوق، ثالث 100 دولار باسم خالد ابو حمزة ليث كمال، رابع 100 دولار رحيل الكمال كلك ذوق، خامس 100 دولار رحيل الكمال باسم خالد ابو حمزة. سادس 100 دولار لعيون الخال الحبيب ام مراد، لعيون جيبو الغالي وبعد الغالي جيبو.